السلام عليكم، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كيف دايرين مع الصيام؟ فين وصلتوا معاه؟ بغرير الشهده في 5 دقائق بدون اختمار، رائع ولذيذ. شوفوا ما كيتعجنش تبارك الله، وخفيف كيف الريشة، ما تندموش عليه. كنبغيو نوعو به الطبلة ديال رمضان، اي حاجة. نبداو على بركة الله. المقادير هنايا درت زلافه مع مراش ديال السميده الرقيقة، يعني خص غير واحد 2 سنتيم هكا وتعمر. كاس ديال الدقيق الناعم اولا ال force، شوية ديال المليحه، هذيك راه غير معلقه صغيرة، ملعقة كبيرة ديال السكر سنيده. وغادي نستعملو ال mixeur هو باش كندير انا هذا النوع ديال البغرير، معتمد عندي، عرفتوا يا البنات راه معتمد عندي الحمد لله سنوات هذه، ما كيطلعش معجن، ما كيطلعش ثقيل ولا مدقس. عرفتي يحمر لك وجهك مع ضيافك، في الطبيله ديال رمضان، موليداتك، انتي راسك ما تشبعيش منه. مذاق زوين وما معجنش وشي حاجة اللي واعرة. صافي غادي ندير في الاول سبقت 3 الكيسان ديال الماء باش يعني ما يتلصقش العجينة. كنبداو نطحنو وصافي، كنبدا نطحن وزدت عاوتاني 2 كيسان اخرين ديال الماء، يعني 4 الكيسان الماء دافي، باش كنطحنو هاد الخليط ديال البغرير. غادي نستعمل راس معلقه صغيرة ديال الخميره ديال العجين، راس معلقه يعني فقط غير حبيبات ديال الماء ديال الخميره ديال العجين، وزوج خمارات حمرين. غادي غير نضربوهم واحد 2 ضربات حتى 3 في ال Moulinex ونخوي الخليط بلا ما يعني نجمعو سطح العمل، ونجبدو المقله ديالنا ديال البغرير باش غادي نخدمو. صافي وغادي نرجعو نبقاو نطيبو فيه، ما غاديش تسناي لا ساعة ولا ساعتين ولا حتى حاجة في البلاصة. شوفوا البنات تبارك الله كيف، شوفوا مثقب ما شاء الله كيف الشهده، بغرير الشهده، شي حاجة اللي زوينة والله العظيم الا واعر. كنبغوا هكذا نوعو فيه الطبيله ديالنا والله العظيم شي حاجة زوينة زوينة. ما تنساونيش من like واشتراك اللي مازال ما اشتركتش، ومرحبا بكم وبالتعاليق ديالكم وباي حاجة. هنايا راه غير الكاميرا ما كتبينش مزيان، شوفوا هنايا عن قرب. شوفوا اعتذر البنات عن التصوير حيتاش في الاخر وليت كنصور غير بيدي هكذا، داكشي علاش مرة كيبان لكم شي ديال الاهتزاز، ولكن معليش صبروا عليا. هاك شوفوا تبارك الله هاود مثقب ما شاء الله، شي حاجة اللي زوين والله العظيم، وعطاني كمية اللي كبيرة تقريبا. المهم اللي درتو كبيرة، يعني هاد البغريرات عندي راه متوسطين، ماشي كبار بزاف ماشي صغار، يعني متوسطين. عطاتني 16 ولا 15 حبه، ولكن الا درتوهم صغار من هكا راه غيعطوكم اكثر من 20 حبه ديال البغرير. صافي هنايا ساليت الكمية تبارك الله، يعني كمية اللي كبيرة ما شاء الله. هكا شوفوا البنات ما كيتعجنش. وخليتكم على خير، وما تنسوش من تعليقكم، يعني مواضيع، اقترحوا عليا مواضيع، افكار، ارائكم في شي حاجة. مرحبا بكم، انتقادات بناءه مرحبا بكم، وبسلام عليكم.